l'intérieur تاعي من فوق. لا غادي نفتحهم لكم، نقيهم ب l'économe. كملت النقية تاع الخضرة تاعي ونرجع لكم. كنخوط الفلفله مليح باش نقطعوها من بعد en lamelles. انا نحب ندير رجله في هذا البلاطو، بعد عادة نرجع نقيهم proprement، نقطعهم proprement. واللي عندها هكا manuel دير بيها خلاص ولا بالخرجي. المهم على بالي بدات بلادي شاطرة، ما تغيبلهمش. غادي نروح معاها بالعقل بالموس ونقطعها des fines lamelles. البنات هنا كما كنتو تشوفوا الخضرة تاعي قطعتها رقيق رقيق. غادي نفوتهم في la poêle. شنو نبدا باللي هذه راه شوية خشينه، نبدا بهم هما الاولين ومن بعد نزيد هذه غير واحد 2 minutes. المهم نبدا بالفلفل. هنا كما كنتو تشوفوا درت الفلفله تاعي تقلى في الدار، شوية ندبلها حتى هي الاولى لخاطرش هي خشينه، راه مقطعه شوية خشين وتتدير طياب. mais هادو ما يهزوش طياب، عندك هادو راهم finement مقطعين finement. لا هي الاولى. bon حاجة اللي نديرها الاولى ندير un peu de cumin، de poivre noir، عندي هنايا الثوم، عندي هنايا un peu de persil sec، هنايا عندي le sel، un peu de هريسه، نحب الحار في الماكلة تاعي. ونرمي فوق هادو ما نخليهمش يطولوا في المقله parce que راهم رقاقين شوية، et le temps لي واحد même pas une minute. راهم مقطعين خشان ونخليهم، mais ما مقطعين رقاق ما نخليهمش في المقله. كما تشوفوا les filles هنايا راها الزبدة تاعي دبالت، خاطر ما لازمش نخليها تبل بزاف شوية. لازم نخلطها مع voilà. Bon نخليها minute. Bon كيما راكم تشوفوا غادي راح نطفي عليها، خليتها une minute نطفي عليها. كيما كتشوفوا الالوان راها كاينه، كاين le vert، كاين l'orange، كاين le rouge. مع ال poisson غادي يخرجوا هايلين، poisson وال citron يخرجوا هايلين. المهم نخلي la farce تاعي هذه تبرد ومن بعد نرجع لكم باش نكمل la recette. حبيت ندير لكم même ملاحظة، ما لازمش تطيبوا الخضر تاعكم مليح، خلوهم شوية خاطر مع ال poisson الا تكون les légumes تاعكم un peu croquants، ما لازمش يولوا ramollis. D'accord، خليوهم شوية قابطين راسهم كما يقولوا التلمسانيين. allez سلامي الحار للناس التلمسان، سلام، نرجع لكم من بعد. Bon اني فرغت la farce تاعي في le grand saladier هنايا، ومن بعد نخليها تبرد عادة باش نخدمها مع الحوت. ما لازمش هي سخونة ونخدمها مع الحوت، خليها تبرد عادة. Déposer des légumes، ولا حابة ديري légumes en tranches تنجم تكوبيهم en fines tranches هنايا. و le poisson ça dépend des minutes. كيما هذا ال saumon راه عندي des gros morceaux غادي نديرهم pendant un quart d'heure. Bon j'ai oublié la coriandre. Bon كان عندكم des tranches de poisson n'importe quel poisson ça dépend، كاين des fines tranches ديرو des minutes. Mais انا هنايا راه عندي des gros morceaux تاع saumon. Donc voilà très bien comme ça. Bon البنات راني كملت، انا عندي six parts، كملت les six parts تاوعي. دروك غادي نديرهم dans une plaque ونديرهم في ال four تاعي. Les morceaux de poisson راهم عندي des gros morceaux de saumon، donc غادي نديرهم pendant نديرهم dans une plaque ونديرهم au four ومن بعد نولي لكم. سلام اكثر. Bon les filles، راني خرجت les papillotes تاعي من الفوق، غادي نفتحهم لكم. Voilà، يجيو يشهو ويجيو présentables les assiettes تاع مائدة رمضان. Bon les filles، انا طيبت ال saumon تاعي à peu près 45 minutes حتى 50 minutes parce que j'avais des gros morceaux de saumon. نقول لكم سلام وصحة فطوركم pour prochaine vidéo ان شاء الله. سلام.